عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا ليزانجينيور دي زاد. ان شاء الله اليوم نكملو لا فورماسيون تاع ليكسل اللي بديناها. درسنا اليوم الدرس الرابع، هو عبارة عن مجموعة من الدوال المهمة. لا فونكسيون الأولى هي لا فونكسيون sum if. Deuxième fonction c'est SUMIFS. La fonction troisième c'est SUMPRODUCT. Quatrième c'est COUNTIF. Voilà. Donc la fonction là c'est la fonction SUMIF. C'est une fonction تعجمع اللي la somme avec une condition. Donc نديرو un exemple ان شاء الله تفهموا مليح. Voilà notre exemple. C'est un tableau فيه لي دات، يعني حانوت، هذا واحد حانوت يبيع خضرة فاكهة، اشاك فوا يبيع يكتب لا كونتيتي شحال باع. دونك حنا حابين نعرفو باغ اكزومبل فاكهة وحدة شحال تباعت من كيلو، نستخدمو لا صوم صم اف. سيتادير نديرو نطلب من الاكسل يدير لي لا صوم الا كانت لا كونديسيون تاعي اللي هي باغ اكزومبل راني نحوس على ابل، نكتبلو ابل يكتب لي شحال. فوالا دوكا نكتبو لا فورميل تاعنا sum if range هو وين راني حاب نحوس. باغ اكزومبل راني حاب نحوس على الكاروت، باناناس، ابل، اورنج. دوزيام اللي هي الكريتر ندير الامتي هذاك. تروزيام لا صوم، راني حاب نعرف لا كونتيتي شحال من كيلو. فوالا كي نديرو هنايا باغ اكزومبل راني حاب نكتبو هنا بانانا، يخرج لنا شحال البانانا لا صوم تاعهم كاع. نديرو باغ اكزومبل اورنج، يخرج داك شحال خرج اورنج. فوالا دونك نروحو لا دوزيام فونكسيون سي لا فونكسيون SUMIFS. لا ديفيرونس هي ميم برينسيپ مع SUMIF، مي افيك الاس هذاك سي بليزيور كونديسيون. دونك نديرو ان اكزومبل. دوزيام اكزومبل سي لو طابلو تاع لو موفمون تاع لاسيف شونتي. باغ اكزومبل عندك ان شونتي الحديد يدخل ويخرج، حاب تعرف تا باغ اكزومبل لي كونتيتي اللي خرجت و لي كونتيتي اللي دخلت افيك شاك ديامتر، لي كونتيتي اللي كاينين. نكتبو لا فونكسيون تاعنا sum if s. فوالا نفتحو القوس. الحاجة الأولى نسيليكسيونيو sum range هي البوا تاع الحديد، بوان فيرغول. نسيليكسيونيو لا كولون تاع ستاتيو اسكو ديليفري ولا انكومين. انسويت ابخي بوان فيرغول نديرو لو ستاتيو اللي رانا حابين حنا نعرفو اسكو راه داخل ولا خارج. دوزيام كريتر سي كو نسيليكسيوني لو ديامتر، بوان فيرغول لو ديامتر اللي رانا حابين نعرفو شحال لا كونتيتي خرجت ولا دخلت. فوالا دوك نراجعو لا فونكسيون. الحاجة الأولى sum range، دوزيام لو ستاتيو تاع الحديد، تروازيام لو ديامتر. فوالا كيما راكم تشوفو لا فونكسيون راهي بيان. اوكي نديرو اوكي. استنى تشوفو دوكا نسيبريميو هادو باسكو كنت خدمتهم ديجا من قبل. درتها نيسي نكوبي لا فونكسيون كوليها سيبريمي هادو. فوالا دوكا نسيو نابليكيوها على قاع لي ديامتر. شوفو الحاجة اللي تفاريي
والحاجة اللي تقعد فيكس. الحاجة اللي تفاري سي كو لو ديامتر. الديامتر هو اللي فاري. لي طابلو هذو ماذا بيا قاع يكونو فيكس، نديرلهم قاع اف 4 اف 4 اف 4 نفيكسيهم في لو سونس تاع لي كولون و تاع لي لين. فوالا اف 4 اف 4 اوكي. دوكا نكوبي لا فونكسيون نجليسي كالعادة. فوالا سي بون هكذا راهي بيان. دوكا كي نحب نعرف الحديد اللي جا بار اكزومبل ديامتر 32، شوفو شحالنا نديرو هادي بليس هادي عليك توتال 90500. ايوا و اي عفسة دوكا نبدلها في الطابلو تاعي راح تتاكتواليزا اوتوماتيكمون فيه. دوكا باغ اكزومبل كان ندير هنا ديليفري الحديد اللي بعثناه للشونطي يخرج لنا ديريكت شحال شاك ديامتر شحال من كيلوغرام خرج. فوالا هذه هي لا فونكسيون سوم اف. سيتي اون فونكسيون نيسيسار نحتاجوها بزاف بزاف. وكنشوفو السام برودكت. السام برودكت هي لا سوم تاع لي برودوي. كنديرو ان بتي اكزومبل. هما قاع دي فونكسيون ساهلين مي جوست يلزم لابليكاسيون خاطي يلزم نديرو دي زيكزومبل و تشوفو سام برودكت. وخيرو هي تخدم سوا لين مع لين سوا كولون مع كولون. ما تقدرش تخدم لين مع كولون. ديرو لا لين كولون الاولى بوين فيرغيل كولون دوزيام هكذا راه درنا لا سوم تاع لي برودوي. تسمى لا لين الاولى البرودوي تاعهم بليس دوزيام لين برودوي تاتا اتسيتيرا. هذه هي لا تروازيام فونكسيون. دوكا واش بقالنا نشوفو لا فونكسيون كونت اف. لا فونكسيون كونت اف كونت سيتادير احسب الى كانت لا كونديسيون هذه محققة. باغ اكزومبل حاب نعرف انا شحال تباع البنان ولا شحال تباع الاورنج ولا الابل. نروحو نشوفو نسيليكسيونيو لا كولون اللي راني حاب نحوس فيها ولا كونديسيون اللي راح نحوس عليها. باغ اكزومبل كيما دوكا راح نحوس على الاورنج تباع 4 خطرات. فوالا راح نبدلو باغ اكزومبل نشوفو البنانا تباع 3 فوا. هذه هي الكونت اف نحتاجوها ثانيت. بون هذو لي فونكسيون قاع سي دي فونكسيون بازيك يلزم قاع الواحد يعرفهم سيرتو لي يكون ديبيتون في اكسل. ابري ان شاء الله نشوفو ليتيليزاسيون تاعهم. هذه هي المهم ان شاء الله خوتي تكونوا استفدتوا شويه من لا فيديو. اللي ماهوش مشترك معنا يشترك معنا في القناه ويبارطاجي لا فيديو اللي تعم الفائده. وتهلاو في رواحكم ان شاء الله ونتلاقاو الخطره الجايه ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.